اليوم حلقة فينا نقول ميلادية، رح نعيش اجواء كريسماس، بس مش لحالي انا وياكم، رح يكون معي اولاد، رح نترافق انا وياهم، رايحين اليوم على ال marché des Délices. Guys، انتو ready انه نروح اليوم نتسلى ونضحك؟ مسيو الكاميرا اسمه جورج. جورج. Hi ماجي. Hi. مين عباله يشوف بابا نويل؟ أنا. لحظة يا جماعة، تعرفت هلا على سمية. خيي خيي، انت جوني الاسترالي باستراليا، بتسمي حالك جوني وين ما كان، وبتنزل على العالم وبت اهم شيء تنقزهم. مساعوني هون. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة. أنا كثير مبسوطة. صوت جراس عم بترن بعيد، ليلة عيد. Hi كريستال، يعطيك العافية. نحن الشبيبة جايين نعمل face painting عندك. طيب وقت تكبر شو بدك تعمل؟ دكتور. دكتور؟ ليه دكتور؟ بيعمل بلاش. بدك تتحكم ببلاش؟ انت شو بدك تعملي وقتها تكبري؟ دكتورة. كمان؟ لا نحن بتصور فينا نفتح هون نقابة اطباء صرنا هلا. قد ايه بتحبي المدرسة؟ كثير. اكيد؟ ايه. هيك هيك. ايه. قاعدة الصدر. انت شربي شو بدك تعمل وقتها تكبر؟ جيش. بالجيش؟ اوه، يعني هلا بدي اعمل لك هيك اول شيء هيك. فوتوا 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 يلا. نعم نعم ديانا، ديانا هناك عملية كر وفر بين الطابات. قرب قرب جورج، قرب قرب قرب. في عنا طابة من العيار الثقيل. مين عباله يفوت ينام جوا شوي؟ يلي بده cadeau من بابا نويل بده ينام لمدة ربع ساعة ويغمض عيونه. عملوا له هيك، عملوا له هيك، عملوا له هيك هيك، بلكي بيجي. تعالوا، وينو Père Noël؟ هونيك. تعالوا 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 هون هون، قربوا. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، صوت ولاد ثياب جداد. بدي اقول لكم Merry Christmas وعقبال كل سنة يا رب. شو عبالك تقولي اليوم بمناسبة عيد الميلاد؟ أنا انبسطت وتسليت، بلي إنه ميرسي لبابا نويل لأنه أعطينا cadeau. أنا بقول كثير يوم كثير انبسطنا، وميرسي يا بابا نويل، ميرسي يا بابا نويل ويا ياسمين. ميرسي يا بابا نويل إنه جبت لنا هدية. يا جماعة هيدا كانت حلقتنا لليوم، كنا بال marché des Délices. بدنا نقول thank you ل marché des Délices يلي اليوم عزمنا وتسلينا وضحكنا، لعبنا ورقصنا واكلنا. شو كمان في شيء بعد عملناه ونسيناه؟ شو؟